السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ نتمنىكم كلشي تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم جنواز اللي المقادير ديالها سهله واي واحد يقدر يوجدها في دارو. غنحتاجو المقادير 4 ديال البيضات نكونوا خرجناهم من قبل من الثلاجه، يكونوا على حراره المطبخ كيف ما كتشوفوا. عندي هنا المقادير غنعطيكم بالغرام وغنعطيكم بالكاس ديال العنبه، حيت كاين بزاف الناس اللي كيبغيو يعبروا بكاس العنبه كيجيهم ساهل. كنحتاجو 120 غرام ديال السنيده، وبالكاس ديال العنبه كاس مع مرش كيف ما كتشوفوا. عندي 120 غرام ديال الفورس ممتاز عامر مزيان، هي بالغرام 120. عندنا خميشه ديال الفاني فيها 7 غرام ونص، قبيصه ديال الملحه، 2 معالق كبار عامرين مزيان كيف ما كتشوفوا ديال مايزينا، 2 معالق كبار ديال النشا. وبالعبار ديال الغرامات بالغرام عندنا 30 غرام ديال النشا. بسم الله. دابا غنبداو بالتحضير ديال لاجينواز. كيف ما كتشوفوا انا عندي هنا الماء يكون سخون وما يكونش واصل لهاد الزلافه ولا هاد المول باش غادي نخدمو. شفتي كيف ما كتشوفوا هاد الماء سخون النتيجه ديالو هو اللي كيطلع لينا البيض دغيا وما كياخذش لينا وقت كبير، وهذا هو السر ديال لاجينواز. كيف ما كتشوفوا غنبداو وغنديروا 4 ديال البيضات هنا، وغنديروا شيشه ديال الملحه، نديرو ساشي ديال الفاني، وغنبداو نضربو. دابا بحال اللي كتشوفوا ملي كيبدا يرغوي لينا البيض والفاني، ملي كيبدا ترغوي لينا كنزيدو السكر سنيده بشويه بشويه. هانتوما غتشوفوا معايا. الخليط ديال لاجينواز كيف ما كتشوفوا ما خدش ليا بزاف ديال الوقت، تقريبا شي 8 دقائق، حيت الطريقه ديال هذا الماء سخون كيسهل علينا باش كيطلع لنا البيض بسهوله. كيف ما كتشوفوا كيولي بحال هكذا، كيبدا اللون ديالو كيتبدل كيولي ابيض وكيولي بحال هكذا ثقيل. اذا صافي سالينا من التخلط ديالو، طلع لنا البيض مزيان. دابا غنحيدوه من فوق هذا الماء سخون. دابا بسم الله غادي نبداو نزيدو الدقيق. هانتوما نديرو نص ديال الكميه ديال الدقيق، نغربلوها مع تقريبا ناخذ المعلقه الاولى ديال المايزينا، نغربلوه بشويه بشويه. غناخدو السباتشو ديالنا ونحركو غير بشويه. كيف ما كتعرفوا لاجينواز كتبغي تحضر غير بشويه من تحت للفوق، من تحت للفوق. كنتمنى كلشي يجربها وتبعوا الفيديو نصائح من الاول حتى للاخر، وان شاء الله غتنجح لكم 100%. غتنجح لكم. دابا الفران درتو يسخن على درجه حراره 160. نعطيكم واحد النصيحه باش تنجح لكم هذا لاجينواز. ملي نكونوا كنخدموا البيض كنخدموا على جهه وحده، كنبقاوش نخدموا هاد الجهه ونقلبوا عاوتاني الجهه الاخرى باش ينجح لكم ويطلع لكم البيض بسهوله. كيف ما كتشوفوا قدامكم كنبقاو نخدموا على جهه وحده وباقصى سرعه ديال الطراب باش تنجح لينا لاجينواز وكتطلع لينا هاد الطريقه ديال الماء سخون دغيا كيطلع البيض. وما كما كتشوفوا ما خداش لينا وقت طويل باش يطلع لينا البيض. كيف ما كنشوفوا دابا الدفعه الاولى ديال الطحين والنشا. هانتوما كنحركو مزيان حتى كنتاكد بلا ما بقاش لينا الدقيق لتحت،
وغنزيدو الكميه اللي بقات لينا ديال الدقيق مع النشا. بسم الله. كتير لينا، نغربلو غير بشويه. نزيدو ديك النشا اللي بقات، نزيدو هاد شويه ديال الدقيق اللي بقى لينا. الصفايه غير صغيره، الغربه اللي كنغربل به غير صغيور، داكشي علاش. سي بون هكذا. وغنكملو التحراك عاوتاني من تحت للفوق وفي نفس الاتجاه. بغيت نشارك معكم غير لا جنواز، تقدروا نتوما ديروا بها اي حاجه. مي اليوم ان شاء الله انا اولا غندير بها كيك غولي، غنديرها بلا كريم. نتوما غير بشويه باش ما يهبطش لينا البيض من تحت للفوق. تاكدوا مزيان حتى ما يبقاش داك الدقيق والنشا، ما يبقاش لينا في القاع. كنطلعو من التحت مزيان. كندخلو الدقيق مزيان والنشا. الحمد لله البيض كيف ما كتشوفوا ما طاحش لينا. دابا غنجيبو الطاوه ديال الفران كيف ما كتشوفوا. غنفرشو فيها بابي سولتوريزي، نحطو مزيان. نسيو الناس اللي ما عندهمش هاد البابي سولتوريزي ولا تكون بالزبده ولا بالزيت. نحطو مزيان مطبخ من الجناب. نحطو مزيان باش يشد راسو وسط الطاوه. جبتينا لا فورم ديال لا جينواز مقاده من الجناب. فوالا بحال هكذا. غناخدو لا جينواز ديالنا وغادي نهزو الفوق شويه، نخلوها بحال هكذا كيف ما كتشوفوا. اللي بغى يديرها بالنكهه ديال الفاني يديرها بحال هكذا بيضه، واللي بغى يديرها بالكاكاو ينقص 2 معالق ديال الدقيق ويديرهم كاكاو. ديجا دابا ما شاء الله الريحه ديالها زوينه ديال الفاني. نخدوها شويه، نوسعوها على الطاوه، نوزعوها مزيان بحال هكذا نوصلوها للقناع. كنشدو الطاوه هكا باش كيخرج دوك الفقاعات، كيخرجوا دوك الفقاعات، داك الهواء اللي كيكون داخل تيخرج. نحطوها بحال هكذا وغندخلوها دابا للفران. كيكون ديجا عندنا سخون وما كتفوتش لينا في الطياب، واحد 10 ديال الدقائق ما كتفوتهاش. ونتلاقاو من بعد ملي طيب لينا جانواز نوريكم كيفاش جات. الجينواز ديالنا من بعد ما طابت كيف ما كتشوفوا كتاخذ لينا واحد 10 دقائق 12 دقيقه كاع ما كتفوتهاش. كتجينا على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. نتمنى نوريها لكم، هي باقا سخونه. هي كتشوفوا كنحيدوها نتوما كيف ما كتشوفوا. نجيب واحد الورق ديال بابي سوفريزي هكذا نقلبوها كيف ما كتشوفوا. نحيدو منها هي طايبه مكتشفشه مزيان. كتشوفوا تكون مازال فيها شويه كنحيدوها
دابا حنا غنديرو اليوم بغيت ندير بها كيكولي. اليوم ما حتى انا كتكون مازال انا نتاكل شويه، كتكون مازال دافيه، غادي نلويوها هانتوما. انا ديجا خديت واحد السيرفييت المهم نعاودو نقلبوها باش تجينا الحمويه لداخل بحال هكذا. حنا باغي نديروها غولي، دونك غادي ناخدو واحد السيرفييت ديجا درت فيها شويه ديال الماء دافي، غنفرشوها بحال هكذا وغنروليوها باش تشد لنا ديك لافورم. صافي نخليوها هنايا وغادي نحضروا لا كريم ديالنا. وبقوا معايا غنوريكم لا كريم اللي غنوجد انا اليوم. بالنسبه لا كريم ديالي اللي غنزين بها الكيكولي اولا لا جينواز، عندنا لا كريم فريش. انا خديت غير الصغيره حيت ما غنحتاجش بزاف ديال لا كريم، خديت ديال 500 مليلتر نص سيترو. وغنحتاج الكاكاو، انا بغيتها تجيني في لوغو شوكولا. غنحتاج الكاكاو وغنحتاجو الطراب ديالنا والمول ديالنا لو بول فاش غادي نخدموا لا كريم. وهانتوما معايا نجيبو البول ديالنا، غادي نحلو هاد لا كريم نطربوه حتى يطلع. مني يبدا يطلع ليا عاد غنزيد عليه الكاكاو. بسم الله. كيف ما كتشوفوا ملي كيوصل لينا لا كريم لهاد النيفو هكا ديال التقوليه كنزيدو عليه الكاكاو باش يطرب معاه. انا نديرو غربال، نديرو المهم شحال ما بغينا ديال الكاكاو، كل واحد على حساب الذوق ديالو. غادي نغربلوها مزيان باش ميبقاش محبب لينا، وكيعطي واحد لوغو زوين بزاف. على فكره هذا الكاكاو المر ماشي الحلو، حيت ديجا عندنا لا كريم فريش حلوه، دونك هذا غنديروه مر. فوالا بحال هكذا غادي نطربو ونشوفو. الا ميزان هذيك الساعه الا بغيت نزيد نفونسي الكولور نزيد. بسم الله. ديالنا هي موجوده، الكريم ديالنا موجوده. نجيبو شي حاجه فاش غنمونطيو لا جينواز ديالنا. غنجيب بابي سولفون زيني وغنجيب لا جينواز ديالنا بحال هكذا. شوف لا جينواز ديالنا بحال هكذا. المهم البنات دهنت لا جينواز ديالي بلا كريم من الوسط وعاود روليتها باش شدت ليا لا فورم. وغنجيب الطبق اللي غنقدمها فيه وهو نيت اللي غنزينها فيه. يمكن لكم تزينوها باي حاجه بغيتو، كيف ما قلت لكم اي حاجه عندكم موجوده، بلا كونفيتور بلوز افيلي اللي بغيتو. المهم انا غنزينها بلا كريم وبالفرامبواز. هانتوما تشوفوا معايا كيف ما كتشوفوا معايا انا عمرت البوش ديالي، ها هي عمرتها بلا كريم. نحيدو الهواء
بسم الله. كل واحد يزين باللي بغى. انا نوريكم الطريقه كيفاش كنزينها. بهاد الطريقه هذه لاكريم كتجي متساويه وكتجي عاطيه هاد الديكور زوين بحال هكذا. ونكمل بحال هكذا، غنكمل حتى نكملها كامله، نكمل لا جينواز ديالي كامله. هانتوما ها لا جينواز ديالي من بعد ما كملت لها التزيين بلا كريم. المهم البنات كان كيسحب ليا راه كيصور، ما كانش كيصور فاش كنت كندير فخومبواز. مهم كيف ما كتشوفوا كملنا لا كريم، التزيين ديال لا كريم وزدت فخومبواز كان عندي في الثلاجه بارد. ها هو كما كتشوفوا زينت به. وهاد لاصوص هادي كانت عندي في لاصوص الشوكولا، كانت عندي في الثلاجه ديجا صاوبت بها واحد الحلوه زينت بها. واحد لاصوص كتجي غزاله بزاف بزاف بزاف، غتعجبكم لذيذه كتجي غزاله. واحد لاصوص الشوكولا في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم خاص غير بهاد غيكون قصير، فيديو قصير غير كيفاش كنحضر هاد لاصوص الشوكولا. تقدروا تزينوا بها اي حاجه بغيتو. دابا انا درته في هاد البلاستيك صغيره، غنقطع ليها الراس وغنزين ندير بها خطيطات من الفوق. فوالا نديرو بها خطيطات بحال هكا كما كتشوفوا. يعطيها واحد لوغو غزال مع الفخومبواز والشوكولا، كيجي موالتي لوغو صافي بحال هكذا بحال هكذا كتجي. المهم انا الهدف ديالي من هذا الفيديو انني نوريكم لا جينواز، مي او ميم طون قلت علاش ما نزيناش بداكشي اللي عندي. تعجبكم بزاف، جربوها ما غاديش تندموا عليها. كتجي لذيذه بزاف ولا جينواز كتجي غزاله وغتنجح لكم 100%. ما يمكنش ما تنجحش لكم لا جينواز. غير احترموا المقادير وبصحه والراحه. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وكنتمنى هاد لا جينواز تعجبكم ومرحبا بكم.